السلام عليكم حبايبي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم تاني تخرجوا معايا وندوروا شوية نمتعوا ويناتنا. الصراحة أنا عاشقة للطبيعة والأماكن الخضراء، الزهور على أشكالها. كندا تمتاز بمساحاتها الشاسعة وحدائقها الغناء، وكذلك ما بقاش بزاف يعني البرد والثلج. فقلت أغتنم الفرصة منها أرفع عن نفسي وفي نفس الوقت أسجل فيديوهات، ووقت ما سمحت الظروف غادي نحطها إن شاء الله. يلا حبايبي، كمل الفيديو للآخر، لأن في الآخر في حاجات زوينة إن شاء الله تعجبكم، حاجة ممتعة.
حبايبي وصلنا للنهاية، إلى فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.